الناس اللي كتقلب على العيش المشترك وكتبحث على انها تعيش في سلام وفي استمراريه، كيف ما كانوا ناس اللي كيجروا نحو الحرب ونحو العنف، وهذا طبيعي. لكن اللي ماشي طبيعي هو ان هاد الناس يستمروا في انهم يؤذوا الذوق العام. وهنا كنتحدثوا على مصطلح مهم هو الذوق العام، ان الذوق العام يتشكل عبر مراحل النمو. باش نكون كنتذوق الفن المفروض انني نعيش في مناخ، في بيئه تشجع على انني نتذوق الفن. الغريب الجميل في مجتمعاتنا شمال افريقيا انها غنيه فنيا وغنيه تراثيا، لكن في نفس الوقت كتنتج لنا افراد اللي يسيئون لهاد البنايات اللي هي التاريخيه، او هاد الرسومات اللي كتشكل وجه من اوجه الفن. وهنا انا كنطرح دائما جواب، هو انه البرنامج او النظام التعليمي اللي كاين في دول شمال افريقيا، بدءا من المغرب بالجزائر تونس، هو برنامج خصوصا الجزائر والمغرب، برنامج يشجع على ثقافه اسلاميه شيئا ما غير منفتحه على الاخر. وحنا في عصر جديد فيه وسائل التواصل الاجتماعي، بمعنى انه حينما يتشكل هذاك الطفل في واحد البرنامج تعليمي لا يشجع على الانفتاح على الاخر، فاش كنوصلوا لواحد المرحله سنيه كنتواصلوا فيها من وسائل التواصل الاجتماعي، كيوقع علينا بحال واحد الانقسام او واحد الصدمه، انه حنا جارين معنا الاثقال ديال الماضي، وميم طون كنشوفوا واحد العالم جديد منفتح زوين، فما كنقدروش نتصرفوا معاه بواحد الطريقه ايجابيه، فنناصبه العداء. لماذا؟ لان دائما نقول كلمه مهمه، وهي ان الانسان عدو ما يجهل. ففاش ما كيكونش الانسان عارف معنى الفن واهميته داخل المجتمع، دائما كيتلقاه ردات الفعل ديالو ردات فعل سلبيه. وهذا اللي كيخلينا نشوفوا هذه المظاهر كيف ما وقعت اليوم في الجزائر. راه كاينين مظاهر اخرى في المغرب مشابهه، صحيح ما تسلطش عليها، ما كانتش عندها حظ في انها تبان، مي راه كاينين ناس حاملين نفس العقليه، وما يمكن لناش نكروا هذه الامور. لكن الاهم في هذا الشيء هو اننا نقطعوا مع واحد المنطق كاين عند المواطن الشمال الافريقي كيف ما المواطن العربي بصفه عامه، وهو الفضاء الخاص والفضاء العام. انه احنا لحد الساعه مازال كنفكروا انه الفضاء العام هو فضاءنا اللي احنا خصنا نحافظوا عليه ونشكلوه بالطريقه اللي بغينا، في حين انه دائما انا المس هذا الطابع الفني في البيوت الاوروبيه او الامريكيه، انهم كتلقاهم داخل المحيط ديال المنزل كيجيبوا تحف من دول مختلفه. وهذا الفعل البسيط جدا كيخلي النشء، يعني الاطفال من الصغر ديالهم كينفتحوا على ثقافات اخرى، هذه التحفه من دوله معينه وهذه التحفه من دوله معينه، فكنقدروا نشوفوا انماط مختلفه من الفنون ومن الابداعات الانسانيه، واللي كتشكل في بنيه الفرد انه يتقبل جميع الانتاجات كيفما كان نوعها. لان الاشكال فين؟ هو انه حينما يظل الانسان يقول انه هذا الفن اللي انا كندير هو النوع الوحيد للفن اللي مزيان، في حين انه بقيه انواع الفنون هي خايبه وما مزياناش وما خصنيش نشوفها في بلادي. النقطة الثانية اللي أنا كنطرحها، وهي أن هؤلاء الذين ينادون اللي كيبنيو على المرجعية الإسلامية أنه هذا تجسيد لخلق الله والمفروض أنه ما يكونش في الفضاءات العامة، طبيعه ترفض الفراغ. يعني هذوك الحيطان الوقت اللي كانت هي فارغه وما كانتش كتعطي جماليه للمحيط، علاش ما مشيناش شكلنا فيها رسومات هندسيه وعطينا واحد النوع ديال الجماليه لهذاك المحل بما نراه؟ الوغ حنا خصنا نبقاو جالسين، لكن فاش كتكون شي مبادره كتحاول انها تقرب المواطن وتصالحوا مع المحيط ديالو، كيجيو بزاف ديال الناس كيقول لك هما ماشي بزاف، هما قله، لكن هما كيتحركوا وكيديروا دي زاكسيون، لان حتى الناس اللي رسموا حتى هما خصنا نوقفوا عندهم وقفه مطوله، لانهم كيشكلوا مثال المواطن الجزائري الغيور المحب لهذاك المحيط اللي كيحاول انه يخلي من هذاك المحيط فضاء جميل نظيف. لكن كاينه عقليات اخرى، وهذا الصراع بين العقليات امر طبيعي،
كيف ما قلت جميع العصور، لكن يلزم في الان انه يكون تدخل. اهم حاجه اليوم فاش كنطرحوا مثلا الموضوع للنقاش بهذه الطريقه، صحيح هذا مهم. وانا ما ننساش انني تلاقيت مع نحله في الاردن في ورشه تكوينيه من تنظيم ميد كالتشر. الغرض منها هو تقريب المواطنين ومصالحتهم مع تراثهم، لان هذا فعلا اشكاليه كتعيشها الدول العربيه بصفه عامه، لان عندها غنى تاريخي لكن مواطنيها مازال ما فاهمينش انه هذا واحد راس مال اللي يقدر الى استثمرناه بطريقه ايجابيه يحقق لنا مداخيل ماليه مهمه ويساهم في الناتج الداخلي الخام ديال البلد ويحقق لنا مناصب شغل ويخلي لنا فرص استثماريه مهمه للشباب فين يشتغلوا. هذه كلها فرص اليوم حنا كنغضوا عليها الطرح وكنشتغلوا بعقليه قديمه متقادمه وكنقولوا لا هذا نصب تذكاري خصنا نحيدوه لانه لا يمثلنا. في حين ان المجتمعات هي بين امرين، المجتمعات بصفه عامه هي بين امرين، اما تدخل في النسق الدولي وتنطلق يعني تنفتح لان العالم متغير، واما تسد على راسها يعني اما تدخل في مرحله الاغلاق وما تتعامل مع حتى دوله. في حين ان اصحاب هذه العقليات تجدهم يحب ويختارون الانفتاح في نقاط، لكن فاش كنجيو نقولوا مثلا هذه راه ثقافه اللي اليوم صحيح حنا مسلمون وعندنا واحد المجموعه ديال المراجع الدينيه، لكن راه اليوم العالم متغير، ما يمكنش لينا نبقاو واقفين عند عقليه قديمه ونقولوا لا راه ما يمكنش لينا نتطور، والا غنلقاو انفسنا ما كنخترعوش ما كنشتغلوش ما كنديروا حتى حاجه. اليوم العالم يتطور، الذوق الجمالي للعالم يتغير، فبالتالي اذا كنت انا كنتذوق الفن المفروض انني كنتذوق الفن بشتى انواعه، والدوله هنا يجب ان تشتغل بدءا من المغرب الى الجزائر الى تونس، بحيث انها لازم مبادرات اللي تكون كتقرب المحيط وتصالح الافراد معاه عبر اشراكهم. ممكن يكون الاشراك ديالهم في مجموعه ديال الانشطه اللي كتخلي المواطن يحس انه هذاك الفضاء ديالو والخطوات تكون تحت اشراف ساكنه المحليه، لانه غير مقبول بالمره انه انا مثلا شفت مقطع فيديو اللي كان قديم ديال ذاك الشخص اللي واحد تيرت انسان واحد كيخسر او كيدمر واحد المنحوته، في حين ان المئات من الافراد كيتفرجوا فيه في بحال انهم كيحسوا ان هذيك المنحوته ماشي ديالهم وماشي ملك ديالهم، في حين انها كاينه في الفضاء العام، والفضاء العام يمثلني انا كيف ما كيمثل النحله، كيف ما كيمثل المعماري، كيف ما كيمثل الجمال، بمعنى ديالنا كاملين، بمعنى ردات الفعل ديالنا تجاه اي فعل تخريبي خصها تكون بدءا مني انا. فاش كنشوف واحد الانسان كيدير واحد الفعل خصني نوقف له، لا سيدي ما ديرش هكاك، هذاك ديالي، ماشي بوحدك عندك القرار انك دير ولا تخليه. لان اليوم الى ما مارسناش من بدءا من انفسنا الحمايه ديال هذا التراث والتاريخ ديالنا، غدا غادي يضيع منا، لانه اي واحد كيقدر يدير مبادره كيحيد لنا جزء كبير من التاريخ. اليوم هذه المنحوته اكيد هذاك الفعل التدميري غيكون باقي شاهد عليه اليوم، لانه ضاع منا، خصنا نعاود نشتغل وخصنا عمل كبير. هذا يعني انه اليوم يجب على المواطن ان يعي اهم بدءا من المواطن المثقف الذي له ذائقه فنيه وله قدره على انه كيشوف الجمال في الاشياء. هذاك المواطن يجب ان ينطلق عبر تنسيق مع السلطات. انا فاش كنشوف شي واحد يسيء الى محل معين يجب انني نتواصل مع السلطات المعنيه ونبلغ به، لان هذاك ديالي، وانا الى دمروا اليوم ولدي غدا ما غاديش يقدر يشوفه وما غاديش يشجع فنان اخر على انه يحط واحد المنحوته فنيه في الفضاء العام مخافه انها تدمر. فهذا راه عنده اثار كبيره المفروض اننا نشكلها داخل الوعي ديالنا. والنقطة اللي هي مهمة واللي أنا كنطرحها من داخل المغرب، وأعتقد أنه أيضا تنسحب على الجزائر كما على تونس، وهي شكل المواطن الذي نريده. بمعنى المدرسة، جميع المؤسسات الحكومية يجب أن تتمثل نموذج المواطن الجزائري. بغينا مواطن محافظ على التاريخ ديالو، مهتم بالأصالة ديالو، حريص عليها، وأيضا منفتح على ثقافة العالم. إلا كنا كنفكروا بأنه المواطن اللي بغينا خصو يكون بحال هكا، بمعنى هاد المضامين الكبرى خصها تكون حاضرة من الأول ابتدائي، من أول ما كيدخل الطفل للمدرسة.
هكا غادي نكونوا دائما كنبنيو واحد المواطن اللي غدا ولا بعد غدا في الذهنيه ديالو انه اليوم هذا نموذج فني جمالي. انا ما يمكنش ليا نخسر هذاك الحائط ونتناسى مجموعه من المظاهر السلبيه اللي هي كاينه في مجتمعنا ونركز فقط على انه لا هذا راه كيشكل واحد المس بالعقيده الدينيه. هذا خطا وهذا اختصار للدين، لان الدين اكبر واوسع من هذا، وما يمكنش لدوله وحده تقصي جميع فئات المجتمع باش تحافظ على فئه وحده وان كانت الاغلبيه. اليوم نتحدث عن مجتمعات منفتحه، بمعنى الجزائر المغرب، اي لكن اقليه جزائريه في المغرب يجب ان تحفظ لها حقوقها وان تمارس طقوسها الدينيه وشعائرها وتقاليدها في حريه تامه، وما يمكنش نسحبوا لها وننزعوا منها هذا الحق فقط لانها ماشي هي الاغلبيه، والا غادي نرجعوا للحاله ديال الغاب. لانه ما نساوش انه اليوم باش ندخلوا لشكل الدوله الحضاريه المدنيه البشريه قطعات سنوات وسنوات. ما يمكنش لينا نقبلوا اي فعل يقدر يردنا لما مضى. اليوم حنا دعاة للسلام العالمي وكنقولوا العالم كله خصو يعيش في سلام، لان هذا هو الحل الوحيد باش نقدروا نتطوروا. العالم قبل الحرب العالميه الثانيه كانت درجه التطور التقني ديالو بطيئه. مباشرة بعد انهيار جدار برلين سنة 89 العالم عرف تطورا تقنيا ما كبير. علاش؟ لأن المواطنين والأفراد داخل المجتمعات استشعروا الأمان داخل المجتمع ديالهم، وهذا خلاهم أنهم يبدعوا أنهم يشتغلوا. بمعنى إذا كانت اليوم التقنية اللي احنا فيها وهذا الرغد وهذا التطور الكبير اللي عرفته الإنسانية نتيجة ديال الأمان والسلم، فلازم أننا نحافظوا على هذا المكسب وأننا نشتغلوا باش نوسعوه ويستمر على الاقل، اذا ما استمرش بزاف يستمر الاجيال الاربع او الخمس اجيال المقبله، بحيث اننا نضمنوا ان الانسانيه توصل لابعد مداها. وهذا حقنا كبني بشر اننا نكونوا داخل واحد المنظومه توفر لنا مساحه من الابداع والخلق وتحترم ذهنيه الفرد اللي كتشكل اليوم ماشي فقط داخليا وانما تتشكل بناء على تفاعلات دوليه. لان اليوم انا كنتواصل مع الاخوان الجزائريين كانني جالس معكم، وبالتالي هذا ما كيجعل انه حتى التعليم الذاتي كيقدر يكون مع افراد من دول اخرى، وهذا كيخلي ان التعليم ان الدول يجب ان تستحضر ان الافراد او المواطنين فيها هم افراد دوليون انسانيون لانهم ينتصرون للنزعه الانسانيه في العالم وماشي فقط مواطنون قوميون. وحنا كنعرفوا ان النزعه القوميه في محطات تاريخيه معينه وصلت العالم للحروب، فبالتالي اليوم يجب ان نقتنع بالنزعه الانسانيه اللي كتجمعنا اكثر من انها كتفرقنا. نقدر نوقف هنا ونخلي مساحه للنقاش على اساس انني نزيد نعطي مداخله اخرى ونغنيو النقاش هكا. الشاب جالس في الكول ولا واش عرف ليش يا رب العالمين. برافو. نورمالمون الشاب يدير وزير السلام الثقافي في العالم كامل في الكون في لونيفار يا رب العالمين. عباك الشيء اللي كنت تهضر فيه ماشي سمعته ما في يغلي الداخل يا صاحبي، اقسم بالله غير الله يبارك. ما لقيتش واش نقول يا ليكيب والله ماني فاهم. تزيدوا تهضروا ماني فاهم نافيشي هاي نافيشي واش بالهضره تاع ليكيب واش كانوا يقولوا يبداو في ارائهمش. كاين واحد نادر بن فرج قال باللي وقرا وغطى عليكم الله يبارك. En effet, à ses débuts, je peux répondre, Jamal? Alors, pour répondre à... Répondez. أنا خرجت باش نخليكم في ثلاثة في الجران écran برك. Répondez. Alors, c'est ce que je disais au départ de la conversation, c'est le processus de patrimonialisation. C'est comment quelque chose qui était à ses débuts interdite, qui était considéré comme du vandalisme et considéré comme un outrage. Hein. C'est puni dans certains pays par la loi quand c'est fait avec une certaine façon. Donc, comment un art qui était au départ un art se voulant revendiquer une culture underground et extérieure à cet état d'esprit de l'exposition dans des musées est devenu par la suite
un objet qui permettait la valorisation d'un quartier ou d'un lieu. En fait, d'abord, il y a eu un processus. Les œuvres ont été, comme ce que disait Youssef à l'instant, الناس اللي ما تعرفش يعني ما عندهاش خبرة on n'est pas obligé d'être tous experts في الباتريمون. Donc الناس اللي ما عندهاش une expertise في الدومين تاع الباتريمون عندها حاجة واحدة أخرى اللي ما تحتاج أي formation. C'est ce qu'on appelle l'émotion patrimoniale. الإحساس التراثي. على باليش بلا هذه هي الترجمة الصحيحة. L'émotion patrimoniale يعني يحس. وكي نروحو نشوفو في التاريخ تاع الباتريمون كيفاش بداو les grandes opérations de préservation du patrimoine, c'est toujours الناس اللي مولفين يشوفوه دايم اللي يحافظوا عليه. كي كان يهدر يوسف على الفواره عين فواره في سطيف. en réalité ماشي كامل المواطنين، كاين كل يوم كاين مواطنين اللي تعرف القيمه تاع التراث بحيث هاد النحت هدايا في les années 80 fin 80 plus exactement, ou si ma mémoire est bonne, c'était en 89, mais il faut vérifier cette date parce que j'ai pas eu le temps de préparer cette date. Il a été dynamité. Et les extrémistes, ils ont dynamité عين الفوارة. والمواطنين هما اللي عاودوا رفدوا الحجر وعاودوا مونطاو لا سكولتور. بصح عنده الحق. كي نشوفوا لا فيديو، انا بعثت لكم لي فيديو قبل ما شرب صار يا الشاي باو وشرب قاعد يسرى ليكيب. ما باليش وين راه البوغ اكزاكتومون. على باليش وين راه البوغ اكزاكتومون. كمل يا يوسف، كمل ادخل شويه المعمار يا صاحبي. نو انا كاين ان بوين اللي حاب نهضر عليه، سي كو لازم نفهموا باللي الفن ماهوش محصور غير في الكوتي تاع لي ديسان ولا تاع الموسيقى اكسيتيرا. ديجا كون نجو نهضروا باسكو الناس كاين اللي يقول لك الفن ما سان اكزيست با في الكوتي تاع الدين. الانسان كي تخلق راه فن، ربي كخلق الانسان خلقوه سي اون سكولبتور مخلوقه من الطين. ديجا هذا الخلق تاع الانسان راه فن باش نعرفوها. كاين نوتر بوين بون راهي جات هنا، جو بريفير تكمل ابري ندخل في البوين هذا. الجزائر الله غالب. C'est toujours comme ça quand on fait des lives. Donc, pour revenir à la question de Ain Fouara, et ensuite on va aller vers le street art. Je suis en train d'expliquer le processus de patrimonialisation. Et bien, Ain Fouara, il y a eu aussi un souci dans la condamnation juridique de cet acte. Parce que selon la loi 9804, احنا نقولوا كل يوم واش يقول القانون. القانون يقول باللي كي تهدم un patrimoine urbain qui a une valeur patrimoniale, c'est un acte qui est puni par la loi. Or, il n'y a pas eu de répercussion à cet acte-là. يعني يرجع المواطن هكذا اللي يخمم وحده يروح يرفد المارطو ما راهوش معاقب من طرف الدولة. Quand on sait مثلا باللي في les Nations Unies كاين une résolution, la 2347, qui est consacrée à la protection du patrimoine culturel. نشوفوا بلي في البلدان كامل اللي راهي elle est attachée aux valeurs qui sont défendues notamment par la protection du patrimoine. كاين des lois, mais la loi هاتية elle n'a pas été forcément on n'a pas vu de son application. يعني ما كانش كاين il n'y a pas eu de réaction condamnant l'acte de Ain Fouara. Aujourd'hui, eh bien, ça conduit forcément, comme tu disais, Youssef, l'être humain est humain, donc il a les défauts humains, qui m'a été donc, au final, il y a eu une répétition. Et ces 4 jeunes, voulant peut-être faire le buzz sur Internet, se sont attaqués à un lieu qui servait d'espace à des enfants, à des familles, à des jeunes. ربما واحد يخدم سنة كامل ولو ويكاند بالجمعة يروح يلعب ماتش دو فوت مع أصحابه لتما ويريح. Parce que
l'impact de l'art sur l'esprit, sur la tranquillité, sur l'apaisement, il est aujourd'hui, il est reconnu. Yani Maraïch, ce n'est plus une question qui se pose. Pour revenir pour lier plutôt ce processus de patrimonialisation au street art, ben, le street art a été patrimonialisé, tout simplement. Il est rentré dans la culture urbaine, et la culture urbaine à travers d'autres recherches que vous pouvez retrouver, que je peux vous envoyer en lien pour que Jamel les poste tout à l'heure, on voit que le street art va rapporter un véritable bénéfice urbain. C'est-à-dire que il va réunir les gens, il va améliorer l'image du quartier, il va inciter les touristes à venir découvrir parce qu'il y a beaucoup d'amateurs de street art, étant donné que c'est un art très apprécié. Il va être un objet de rayonnement pour le quartier et donc de quoi rendre fiers ses habitants. Il y a un plus qui est davantage favorable que défavorable. Donc, ce processus de patrimonialisation, il est nécessaire, il est vital. C'est ce que je vous disais au début de l'échange. Youssef a complété l'information en disant il faut à tout prix qu'il y ait une sensibilisation citoyenne aux valeurs dont on est convaincu nous-mêmes, c'est-à-dire que et voilà. Je ne sais pas si j'ai répondu à la question. Je vois la Farsi Saad qui pose une question par rapport à la cité Garidi. J'aurais voulu qu'il puisse intervenir dans cette communication parce qu'il a lui-même porté un projet fédérateur à Béjaïa qui a réuni les gens autour de leur quartier. Et là, ça crée un lien entre l'individu et le territoire. Ça aurait été intéressant de pouvoir faire intervenir cet acteur. Donc, je ne sais pas si j'ai répondu à la question du street art et à son lien avec un processus de patrimonialisation. Néanmoins, ce processus-là nous permettra notamment de protéger, d'éviter ce genre de réaction. Les deux fois parce qu'ils comprendront que c'est pénalisé par la loi. Et nous devons surtout, comme ce que disait, je rejoins Youssef sur ce qu'il dit sur l'école, sur l'importance d'enseigner la valeur du patrimoine urbain et la valeur de l'art surtout dès le petit âge. Donc, qu'il y a une ahmiya kbira à transmettre des valeurs de vivre ensemble. Et ça commence à l'école, ça commence tout petit. Quand on voit que dans certains pays, les enfants sont sensibilisés dès leur jeune âge. Et le programme المسيد ديالهم عندهم une sortie culturelle اللي تسمح لهم يتعرفوا على l'histoire d'une rue de la ville dans laquelle ils habitent, mais aussi les artistes qui exercent et ça crée un véritable enrichissement culturel. Voilà, je ne sais pas si j'ai répondu à votre interrogation. En tout cas, il me semblait important dès le départ de souligner la nécessité d'entamer un processus de patrimonialisation. Le processus qui concerne tant le patrimoine matériel que le patrimoine immatériel. On a aussi un très riche patrimoine matériel qui est commun notamment aux pays arabo-musulmans. Tu as très bien précisé ça, Youssef. Je voulais partager avec vous également une recherche qui a été publiée dans un site portant qui s'appelle Circo Strada et qui va évoquer cette problématique assez récurrente dans le monde arabe, à travers des exemples en Égypte, au Liban, en Tunisie, dont certains que je connais. Donc ça a été, ce sont des processus qui passent par des actions ponctuelles, des actions de sensibilisation citoyenne et qui permettent de renforcer le lien
citoyen qui permette de renforcer les valeurs et l'identité territoriale. Donc, il y a un véritable bénéfice qui est immédiatement collectés de par ce genre d'opérations et qui sont aujourd'hui, pour les pays développés, au cœur de véritables stratégies économiques. Encore une fois, je soulève cette dimension qui est à mon sens très importante parce que un quartier avec une identité, c'est un quartier qu'on a envie de visiter. Donc, qui va apporter un bénéfice aux commerçants locaux, qui va peut-être pouvoir même créer, comme on visite la Casbah d'Alger, peut-être que on visitera aussi Alger et ses fresques, parce que dans la pratique de la ville, il existe la découverte, il y a même des événements touristiques qui sont organisés dans ce sens-là. Youssef est avec nous et il y a un événement que nous adorons tous, que nous connaissons tous. Le jour où je l'ai rencontré, j'étais aux anges de pouvoir discuter de ça avec lui. C'est le festival Essaouira. Essaouira, de par son, je te laisse en parler, mais de par son patrimoine culturel, matériel et immatériel, a développé au cours de ces 10 dernières années, si ce n'est plus, tu connais les dates mieux que moi, Youssef, une véritable stratégie de développement économique. Exactement, tout à fait d'accord. Qui permet, هذاك السيد اللي efface اللي تحومه ما يديرهاش. Parce que le bénéfice d'un quartier qui a une identité culturelle, c'est d'abord à ses enfants, c'est d'abord à ceux qui l'habitent. Donc, il y a un véritable enjeu. Je te laisse, Youssef, nous raconter. Nous allons changer d'échelle. Peut-être que le Me'mari, tu voulais dire quelque chose avant sur la dimension religieuse, je crois. وي في الكوتي شويه هذا تاع ريليجيو باسكو ابارامون وين دائما نلقاو هذو لي جون اللي يجوا يمسحوا دي تروك كيما هذو سي دي تروك اللي راحين يبقاو في لو باتريمون راحين يعبروا على دي زيموسيون تاع دي زارتيست اكسيتيرا يجي يمسحها يقول لي فوالا باسكو الدين تاعي داير هكذا نو انا سكو جو فوا سي كو قبل ما يجي يمسحها لازم يتعلم بريميرمون الدين تاعو واش يقول باسكو الدين جامي ما قال باللي لار حرام ولا تروح ترسم في ان مور ولا تعبر على لي زيموسيون تاعك حرام. هذه انا جو رومي اون كوز ليكول كو سوا تاع المغرب ولا انا كنقول ليكول اون جينيرال باسكو لازمنا من الصغر نعلموا الناس هذوما باللي تعدد الافكار راه الاختلاف راه نعمه. تعدد الافكار ما صافي با دير بلي انا كيما نخممش كيما انت صافي دير انا خير منك ولا انت خير مني. لازم نتعلموا بلي الحريه تاعنا تحبس عند الحريه تاع الاخرين. دوك انا كي نتقلق تبان لي نروح نكتب، واحد كي يتقلق يحب يعبر على المشاعر تاعو افيك ان ديسان، واحد يدير شعر، واحد يدير كل واحد هذا هو سي لاغ. دونك كل واحد كيفاش متخصص. ديجا كي ندخلوا في الدين الانسان على طبيعته كي خلقوا ربي سي ان لاغ. يا اخي ربي يقول لك فاحسن خلقه، محسوب بان ربي كي خلقنا سي ان لاغ، سي اون سكولبتور. دونك كي تجي تشوف لا ناتور خلقها ربي، لا ناتور فيها الشجر، فيها البحر، فيها السماء، فيها الارض. دونك ثاني نروحوا نقولوا علاش خلقت السماء وخلقت الارض، علاش ما خلقت غير السماء؟ دونك ما نجموش ندخلوا في واحد المتاهات هكذا ودائما نلوموا على الدين. حاجه واحده اخرى لازم من ليكول نفهموا الناس، ولازم نكريو بالك موديل ولاد سيكو اللي يكون عنده علاقه بالفن كما قلتي استاذه. دونك يبداو يخرجوا لي زيلاف ولا لي زيتيديون اكسيتيرا، يديروا لهم دي سورتي وين يعلموهم واش هو الفن، واش هي الحضاره، واش هي لو باتريمون الجيريان اللي لازم نغارديوه كو سوا رانا كونفانكو به ولا ماناش كونفانكو. لازم نحترموه ونحافظوا عليه باسكو سا ريبريزونت ليستوار تاعنا، واللي ما عندوش استوار امبوسيبل راح يكون عنده افينير ولا ميم لو بريزون سا سي كازيمون امبوسيبل. لازم ثاني نعرفوا باللي ليسباس بيبليك سا بارتيان تو الموند، سا بارتيان با كو لهذوك الناس اللي ساكنين في هذاك لو كارتيي ولا واحد اللي يقول لك انا ندير اكسيتيرا. سي ان اسباس اللي يريح فيه الطفل الصغير، يريح فيه لادوليسون، يريح فيه لو جون، يريح فيه الكبير. كاين اللي يجي يحب يقرا كتاب، كاين اللي يجي يحب يقصر مع صحابه، كاين اللي يحب يجي يدير دي سكيت اكسيتيرا. دونك لازم نحترموا كل واحد يحترم الاختلاف تاع الاخر، وما لازمش الواحد يتعدى على الاخر. دونك حنا اذا حبينا نتعايشوا بكل حريه لازم نفهموا الانسان اللي مختلف علينا ونعطوا له الحريه التامه باش يعبر على الافكار تاعو. دونك اذا ولينا كل واحد يحوس يطغى على الثاني، دونك كيفاش نحوسوا حنا التعايش السلمي؟ امبوسيبل راح نلحقوا ليه.
دونك وإذا ولينا دائما هكذا في هذو لي بوليميك سيتيرا باش نديروا البوز ونقولوا باللي دائما حنايا سي ريلي على لا ريليجيون، يا اخي الكريم روح تعلم لا ريليجيون تاعك قبل ما تجي تحكم على صوالح اللي ما عندك حتى علاقه بهم نتايا، وكون جيت تسقسيه واش هو الفن ما يعرفش مام با سي كوا الابداع، باسكو هو كون جا مبدع راح يبدع في الدين تاعو اللي راه متخصص فيه. انا ماشي متخصص في الدين مي نقول له يا اخي روح تخصص في الدين تاعك قبل ما تجي تهضر على ان كوتي كيما هذا. نرجعوا لحاجه واحده اخرى، هذو اللي الرسومات على الجدران اكسيتيرا، دونك قادر يجي ان ارتيست وين يحكي لي اون هيستوار اترافير لي مور، وين انا نروح نريح في هذاك ليسباس بوبليك، نحب نريح نستخلوها في راسي، نشوف هذاك ليستوار نقراها، نتعلم نريح في مخي، نشوف لي كولور، نشوف ليستوار اللي حكاها واش هي، كيفاش كان يحس هذاك الارتيست كي كان يرسم في هذاك لو طابلو. كاين ان اوتر بوان في لي زيسباس بوبليك باغ اكزومبل عندنا دي بارفوا يكونوا دي زيسكالي كي مان دان نيفو ان اوتر يكونوا فيرمي افيك دي مور، فهذوك لي مور راح يطلعوا فيهم شيوخا، يطلعوا فيهم ناس كبار اكسيتيرا. دونك انت 40 ولا 50 اسكالي اللي يطلع على نفس اوتوماتيكمون ا سيرتان مومون 10 15 راح يريح. كي يريح انا جو بريفير نرسم له في لي دو مور اون هيستوار دي نرسم له دي طابلو اللي كي يريح يشوفهم اوتوماتيكمون ما راحش يحس بلو تراجي هذاك اللي راح يديروا. دونك جو في بارتيسيبي في لانيماسيون تاع لي زيسباس اوربان تاعي ولي زيسباس بوبليك. دونك سي تري امبورطون باش لازم لنا. انا لا دانيير فوا كنت نجمع مع جمال قلت له حنايا لازمنا حراك فكري قبل ما نديروا حراك في بلاصه واحده اخرى. لازم الانسان يستثمر في المخ تاعو ويدير ابحاث كيفاش يطور نفسه وكيفاش يتقبل الاخر باش نروحوا نهضروا في دوتر كاتيجوري. سا غاست كان بالافي اي افو لا بارول. يعطيك الصحه الشاب، الله يعطيك الصحه. لو معليش نرفع صبعي. الو ميرسي. والله غير باغي نهضر وما عنديش لي نرجي باش نهضر، ما نعرف، برد قلبي انا والله، غير برد قلبي والله، غير لا اله الا الله محمد رسول الله. تسمى على بالك شغل يا يوسف ويا نهله ويا المعماري ويا اللي كيما راكم تتبعوا، والله غير الواحد من ذاك يبرد قلبه والله. عندك حنا رانا تسمى باش ما نديوش ديسكسيون شغل فريكونس نيجاتيف. يا جمال اني تفكرت حاجه واحده اخرى، نزيد ندخل لهم شويه في الديتاي. لي فيل اسلاميك كي ندخلوا في هذا لو كوتي، لي فيل نهضروا على اليوربانيزم في الوقت تاع مدينه بغداد اكسيتيرا، كي تجي تتبع اليوربانيزم تاعها تلقاها من لي موراي من الاكستريميتي ويجوا داخلين. البوان سونترال واش كانوا يديروا اون موسكي وحده ان اسباس بوبليك. ليسباس بوبليك هذايا كان اون بارتي يدوها للشعراء، اون بارتي يدوها اللي كانوا يديسينيو، اون بارتي اللي كانوا يلعبوا العود ويديروا قصائد. دونك سيتي كانوا متعايشين فيما بيناتهم في ان اسباس بوبليك وكل واحد محترم الاخر. ما تجيش تقول لي انا بدخل لي في مخي دوكا تقول لي باللي من بكري ما كاش الفن سا اكزيست دوبوي اكس طون، من قبل ما نعرفوا كامل هذه الانسان ما يعرف روحه كان يرسم في الحيطان ديجا لي غرافور اللي راهم كاين عندنا في الهكار في الطاسيلي. سي تاناغ سي اون هيستوار اللي حكاوها هذوك لي جون اترافير لي مور هذوك. دونك ما حنايا نجموا نروحوا نقولوا دونك وي هذوك سي دي غرافور دونك لازم نروح نمحيهم باسكو سا ريفليت اون فوس ايماج على الاسلام. نو ماشي هكذا، لازم نعرفوا ليستوار. قاطعتك عن بالك كيفاش فكرتني.